مراكش، باركوا لي الزواج. الله الله. الا لاحظتوا حنا واخا هكاك شعب ناشط، واخا المشاكل واخا الروينه، تيطلق الشعبي بحال ما طاري والو، يعني ما تيطرطا، خاصو السبه. علاش؟ شطحوا، شوف، شطحوا مع راسكم، نشطوا. الدعوة هنا راه مرخوفه، حيت انا كنت في اوروبا، تقدروا تصفقوا على هذه القضية هذه. كاين بزاف د الحوايج تقدر ديرهم هنا ما تقدرش ديرهم ليه. دابا بحال مثلا الام المغربية ما عندهاش الحق تضرب الدري صغير في اوروبا. كنا عارفين علاقة الام بهذه القضية هذه، يعني كتلقى الام جالسة هنا وحداها ولدها، وكاينه السيدة الضيفه، ولدها تيدير البساله، ما تتقدرش تليعو من تحت الطابله ولا تحمر فيه بحال هنا، حتى كدير واحد الابتسامة خفيفة فيها كل شيء، تتقولي تنمشيو للمغرب. وحيت ما كتقدرش تضربو كتبقى تجمع ليه حتى شهر 8. على الام المغربية تتنسى، حاشا ولله، مع كيدخلوا كتشدوا في المطار باش بلا ما تديه للدار وتفكوا جداه من بين يديها، حيت الجدة هي المسؤولة على معاهدة الصلح، تتدخل في هذه المشاكل، تتشد الدري الصغير وتجبد l'agenda. عقلتي يا وليدي اش درتي ليا في ستراسبورغ فاش قلتي ليا le droit؟ ماما عقلتي، ها le droit ها le gauche. تتسالي من الدري الصغير تدوز لراجلها، حيت الراجل في اوروبا ما عندوش الحق يحط يديه على المراة، donc شي تيبقى يجمع شي في اوروبا حتى كيجيو للمطار وكتشبك. داكشي علاش الوليدات ملي تيتموا جايين العائلة وداخلين دوك العائلة زعما جايين من برا وداخلين الوليدات تيبان لكم مزنقين وحمرين، تتقول الله اوروبا، لا لا، ديك القتلة ديال المطار بانت عليه السر، راه تكرم قبل ما يجي استقبلوه. Ici vous êtes chez vous. ولا لاحظتوا واحد القضية، الرجل المغربي تيق في راسو واحد الثقة والله ما عرفت منين جابو انا بالله العظيم. واحد النهار اتفقوا كاع الرجالة قال لك غنجيبها روسية، والله يا ودي وتا هاد الروسية تجي معاك على زينك على فعايلك على شنو، ما تقول je t'aime بحالك بحال الناس، ما تقول bonne nuit، ما تقول I love you، شنو؟ والراجل ولا باغيها روسية، المراة ولات باغاه تركي، ايوا والمنتوج الوطني؟ راه هادشي علاش دافعين كبير عليكم حنا في راسك، ما تتحاشيوهاش لينا، عطونا فرصة والله تنعجبوكم. دابا هي تقدروا تصفقوا تصفقوا ماشي مشكل، خذوا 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 هنايا. الرجل المغربي واخا هكاك باش يعجبوني طلعوا ال niveau، تيجيبوا القوريات صراحة، لا لا تيجيبوا القوريات والله الا تيجيبوهم، هما تيجيبوهم وافيات في la date. كيجيب ليك وحده سميتها لولا عندها 70 عام باقي لها week-end وتموت وتخلي ليه كلشي رباح، شكون فيهم الراجل؟ ولا لاحظتوا سبحان الله العظيم الرجل المغربي تيزعم على كاع الجنسيات الا المراة الافريقية، ما تيقدوش عليها لسبب بسيط، تضرب والله تتسلخك بالله العلي العظيم. واش دابا تخيل ما القوريه مثلا تزوجتيها قلتي لها غادي نمشيو نتعشاو عند دارنا، تتقول لك oui OK c'est pas d'accord، تصاوب واحد كيك وتتمشي معاك لداركم. مغربية كذلك تصوب واحد الطرح ديال المسمن وتقاد المسائل وتتمشي معاك. المراة الافريقية قلتي لها يلاه نمشيو لدارنا وما بغاش تمشي وتزايدتي معاها في الهضرة وبدات كتهضر معاك وكترجع للور. Écoute moi d'abord je veux pas partir chez tes parents. الا بدات كتهضر معاك وتترجع للور عرف راسك راك مهدد. ماشي صحابك يجري ليها ويهرب صافي، لا c'est pas fini، تتجري يا معلم، وماشي جريه عادية، عرفتي؟ شوف مع تبارك الله حاضره الجسمانية بقوة، نقول لك الخير تبعها وهي غاده تتجري، والله الا شوف رجليها تيضربوا في ظهرها. كنت مواسف نقول بجري وسحاب ما تعاتقش معاه، تتبقى حتى كترفعو بكابال وتتجرب بحال شي فريسة. Viens parler avec moi. باش نكونوا واضحين، راه ما كاينش شي مرأة صبارة في العالم قد المرأة المغربية. واش اللي واخده هبيل، اللي واخده مسطي، ها تيتضارب معاها ويديها لدار باهم والغد ليه يمشي يجيبها عاوتاني ومبرزتها بوحدو ويتضارب معاها ويمشي للخدمة وما مخليش ليها فلوس المصروف، وغادي وتينقر نهري ونجي وما لقاش الغدا موجود، وتيمشي للخدمة ودايرها في بالو وتيترطى مع صحابو غادي نمشي ما غنلقاش الغدا موجود، دبرت عليها. مرون هو حياته، والمراة ما مسوقاش اللي راه في الحمام تتسلت شعرها، هز الهم الكوزان اكثر منك انت. الراجل تيجي مع 12 يقول ناري غادي ندخل ما غاديش نلقى الغدا موجود، دبرت عليها. تيدخل معصب تيضرب الباب، تيدخل تيلقى الغدا محطوط بس صوباتو فلوس القرعة. Ah oui ah oui la femme marocaine bien sûr. هادشي كان شحال هادي، لا ما داويش عليكم. لا دابا المراة شوف باش تعجبني، علاش قلت لكم هادشي كان شحال هادي؟ حيت المراة ولات تعجبني. علاش؟ ما كتشوف دقتها ما تتبقاش تتاخذ حقها. دابا المراة تتكون هي وراجلها تيتناقروا، كلمة مني كلمة منك كلمة مني كلمة منك. واحد الوقيته وسط ديك الضاربة انت كتغفلك بواحد الصليه الراق، عرفتي؟ تتحس بواحد ال silence، عرفتي داك ال silence اللي تيكون مني كتكون جالس وسط ناس مهمين وتيحترموك وتتحترمهم والسقيل حتى واحد ما تيهضر، وتتبدا كرشك تتغرغر، وماشي تغرغير عادي، وغ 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 وغ، كتولي طالع لل tendance، كلشي تيشوف فيك. عرفتي مع كتصرفق كتصرفقك كتهز راسك الفوق تشوف ياك ما حتى شي واحد ما شافني، surtout الوليدات. واحد الوقيته تتصرط تتقول هاني مرتي تسلخني وما تخليش لي يسلخني. العشية تيجيو الوليدات من المدرسة تتقول لهم يلاه سيروا حفظوا داكشي، انا غادي نعطيكم العصا. حتى سير ديرها مع ماما، لا كنتي راجل بعدا ترجل علينا حنا. وحيت ما تيقدروش على القوريات، داكشي علاش الراجل المغربي ولا تياخذ بنت البلاد من هنا وغادي وتيوصي فيها، هو راه خايف على راسو باش ما تصيفطوش، غادي ما تدوي مع حد، ما تهضري مع حد، ما تشوفي في حد، ما تدسري عليك حد، ما تهبطي انت شي واحد، ما تخرجيش نهار السبت ولا الحد، لا تجلسي تسدي عليك في الدار. هو راه خايف على راسو. المراة تتمشي ليه تيتحلوا لها العينين، كتبدا تفهم le verbe être passé composé، تتشوف passage piéton، تتشوف papier peint، تتولي تقول لي شوف تحط عليا يدك نصيفطك عند l'avocat. و l'avocat ديال هنا راه ماشي بحال l'avocat ديال البلاد، l'avocat ديال هنا راه avocat fruits secs، يعني نصيفطك نصيفطك. الراجل تا هو داير حسابه، كيشوف المراة فرعنت يقول لها راه خاصنا نهبطوا للبلاد نشوفوا الوالدة مريضه مسكينه، ومو مالها، مو راه لابسه سبرديله وكتجري لي على الاجراءات ديال الطلاق، كتقول لي فوت عليا غا الديوانه ودخل سوق راسك. ميرسي مراكش.